أهلا وسهلا بكم متابعين قناة حكايات ميرو في حكاية جديدة وحلقة جديدة. الحلقة دي جايين نتكلم عن مسرحية سيد درويش. بعد أن شهد العرض الأخير من مسرحية سيد درويش خلاف كبير بين بطلي العمل لقاء سويدان وميدو عادل، واللي انتهى بصفعة من لقاء لميدو فور انتهاء العرض، تواصل وسائل الإعلام مع الطرفين لمعرفة التفاصيل. لقاء سويدان كشفت إن ما حدث إلا إن هو تراكمات مواقف سابقة، مشيرة إلى إنها قدمت شكوى من يوم 26 أغسطس بسبب تجاوزاته وتعدياته، والقضية مازالت قيد التحقيق. وأضافت لقاء إنها موظفة حكومية منذ أكثر من 21 عام ولا تفتعل المشاكل كما صرح السيد إبراهيم مؤلف المسرحية، حيث ردت على هذه الاتهامات قائلة المؤلف ما كانش بيجي العرض عشان يقول فيه مشاكل أو لأ، وأنا مش هرد عليه ولا هعمله قيمة لأنه مش معروف. ومن باب حق الرد حاول وسائل الإعلام التواصل مع ميدو عادل لمعرفة رأيه فيما يتم تداوله حول الواقع، لكنه لم يتجاوب مع وسائل الإعلام. فحين انتشر أخبار خلال الساعات القليلة الماضية عن تحويل نقابة المهن التمثيلية لطرفي المشكلة للتحقيق، وهو ما نفاه نقيب المهن التمثيلية أشرف زكي في رده على وسائل الإعلام، كما أوضح لو في حاجة حصلت هنطلع بيان. كده هتكون الحكاية بتاعتنا خلصت. أتمنى منك تنزل تعمل لايك وسبسكرايب للقناة لو انت لسه جديد عشان يوصلك كل جديد.